أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. آیت نمبر 101 سورة البنی اسرائیل. اس کا سورت ہے آیت نمبر 101. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال لهم فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء لا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه من معه جميعا. میں گزارش کروں چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو ضرور لائک کریں. اللہ تمہیں ضرور توفیق عطا فرما سب دوستوں کا.